كيفية إنشاء صفحة الهبوط على لينكدين بيج. كنمشي ديريكتومون لوبسيون باش ناكتيفيو لابليكاسيون ديال لينكدين بيج. بار ديفو كتكون ديزاكتيفي بحال هاد الشكل هذا. حنايا كنديرو ليها اكتيفي، من بعد كنكليكيو على لينكدين بيج، من بعد كنديرو نوفو ديجا اكتيفي على وديت البوبليكاسيون واش كاينه اون لين ولا نقدروا ديزاكتيفيوها ما تبقاش اون لين. هنا كنختاروا اللغه ديال لينكدين بيج ديالنا، نختار مثلا الفرنسيه ولا العربيه، نختار الفرنسيه باغ اكزومبل. السميه ديال الباج ديالنا من الاحسن تكون بفرنسيه وانجليزيه، نديرو تيست ولا لين ولا بيج 1. هنا كنديرو اجوتي. هنا درنا واحد الكرياسيون ديال واحد لينكدين بيج لي ديمونستراسيون ديالها، كنكليكيو على لين بيج ولا لين باج كيعطينا واحد ديمونستراسيون هادي فيها فيديو، فيها الكادغي فوتو، فيها البري، فيها كوموندي ايسي. هذا ما كان بالنسبه للكرياسيون ديال لينكدين بيج. ملي كنكريو لينكدين بيج كيعطينا الستوك شحال فيها، ضروري خصنا نعرفو شحال في شحال في الكونتيتي والبرودوي سميتو. حاليا ما درنا حتى شي برودوي، سمينا الباج. خنجيو لهنايا كنديرو ايديتي. في حال تما بيت سوبريميوها راه ضروري انكم تدخلوا المعلومات كلها باش تقدروا تسوبريميو. كنجيو باش تسوبريمي خص ضروري يكون ديزاكتيفي لو كونط. وباش ديزاكتيفي الكونط ودير موديفي راه ما يمكنش، ضروري خصك تدخل البري معلومات عادي. يمكن لك ديزاكتيفي ويمكن لك تسوبريمي، ما يمكنش تسوبريمي الا كانت لينكدين بيج اكتيفي. المهم غادي نتبعو ايطاب بار ايطاب. غنجيو نديرو ايديتي، كنجيو ديجا اكتيفي، كنجيو هنايا سورتو لي زانفورماسيون ديال البرودوي. برودوي غنسميو كوسميتيك ولا كوست باغ اكزومبل، كوست برود باغ اكزومبل. البري ديالو 120، بري بروموسيون 100. الفيديو واش بيديرو فيديو، غنوريكم كيفاش تضيفوا واحد الكي ديال واحد الفيديو ديالنا. غنديرو كوسميتيك، غنوريكم كيفاش تضيفوا الفيديو. فيديو هنايا كنجيو لهنايا نشوفو يوتيوب، نزيدو على الباج، نختارو هذا، كنهزو في كود اللي هو هذا ديال الفيديو. في اتيكال قدامها كنكوبيوه وكنجيو لهنايا وكنديرو في كود كونتيتي ديال البرودوي، نديرو باغ 120. و الديسكريبسيون برودوي موديفي. هانا التسجيلات، غنرفريشيو الباج ديال لينكدين بيج ديالنا. هنايا ها هو بدل لينا الفي كود، دار لينا السميه ديال البرودوي، دار لينا البري. هنايا غنشوفو واش كاينه امكانيه نحيدو البري بروموسيونيل ويبقى لنا 120، نديرو موديفي. كنجيو لهنايا فعلا كيحيد بروموسيون ويقدر يدير بروموسيون. غنجيو لهنايا غنردو البرودوي ديالنا ب100. فيما يخص التوب بار اولا هاد البلاصه ديال ليفريزون ا دوميسيل غراتويتمون، نقدروا نديرو فيها شي حاجه اخرى. هنايا مساله اخرى ديال لي كولور، هاد الحمر الا ما عجبكمش تقدروا تبدلوه. كتجيو لهادي واش تقدروا، كاينه مساله الاولى انه نقدروا يبان وما يبانش. اول حاجه نديرو باغ اكزومبل ما يبانش، نديرو موديفي مزيان. غنجيو هنايا ما غاديش يبان بطبيعه الحال، هو ما بانش. اولا نقدروا نردوه ندير ليه اكتيفي
ونبدلو اللون، نديرو الخضر مع الابيض باغ اكزومبل، ونديرو التكست ديالنا برومو à partir de test اكزومبل. هنا نديرو موديفي، ها هو غادي يرجع لينا بالخضر وفيه التكست اللي درنا هنايا. بخصوص هاد الكحل ديال الباك جراوند نقدروا نبدلوه، نردو باغ اكزومبل بالبيض. ها هو الابيض، السيلين ديال الابيض، نشوف واش غادي تموديفي ولا لا. ها هو رجع بالبيض. والتكست نقدروا نردوه باي لون، مثلا الكحل، موديفي التكست هو رجع بالكحل. هذا ما يخصني دي بيج او نيفو ديال سميتو. وبالنسبه للغالري فوتو كنجيو هنا كنديرو اجوتي، كنديرو باركورير، نهزو شي فوتو كما كانت، نهزو باغ اكزومبل هادي واخا ما عندهاش علاقه بالكوسميتيك، ونهزو الثانيه ونردو باقي الطاي ديال الباج. نحاولو نفيكسيو لا طاي ديال لاباج باش يكون كلشي مقادين. ملي كندير ريفريش ها هو، ها هو الباج، ها هما لي غالري فوتو مدين. واخا هكا خصنا نردو البال هاد المسألة ديال لي فوتو. غادي نديرو فيرمي، غادي نجيو نديرو افيشي. هاد لي زيماج جاوني كبار بزاف، غادي نديرو نردو لي فوتو ديال كوسميتيك، غنهزو هادي ونهزو اخرى. لي زيماج راه تري امبورطون، سيرتو نحترمو لي طاي ديالهم. ها هما رجعو دونك. وهنايا في كود نقدر الفيديو نحيدوه بحال تما ما كانش متوفر عندنا. كنجيو البرودوي، كنديكوشيو نديزاكتيفيو لا فيديو ديالنا وكنديرو ريفريش. ها هو الفيديو ما بقاش لا فيديو. وصافي هادشي اللي كاين فيما يخص ليندين بيج. كيدخلو النو برينو ديالو لو كليون، نديرو تيست باغ اكزومبل لو نو ديالو، تليفون 05، نديرو الرقم الهاتف ديالو. هنا الكونتيتي كنديرو اون طون ريال لي كونتيتي. الفري د ليفريزون ضروري خصكم تدخلوها، حيت حنا دخلناها ديجا في الدورة الأولى، دخلناه في البيديا في الفري د ليفريزون باللغة العربية، كيافيشي بالعربية. نحاولو ندخلو باللغتين العربية والفرنسية. إلا كنتو خدامين فرنسية في هاد الحالة، إلا ملقاش الفرنسية كيحطو بالعربية. هنايا نديرو مراكش، فاليدي، فيل أكادير، أكادير، فاليدي لا كوموند. لا كوموند ديالنا دازت. كنجيو لي كوموند، ها هي التيست، وكيبان لكم بلي جات من ليندين بيج. لي كوموند اللي جاو من ليندين بيج كيبان لكم هنايا، وديك الساعة كيكون التتبع من طرف الكوميرسيال او ليفرور. وهذا ما يخص الجيستيون ديال ليندين بيج او لا صفحة الهبوط.